لو يكلفوك اليوم الفيفا باش ترتب اكثر فرق استفادوا من الاخطاء التحكيميه السنة في البطوله، لازمك تبعث لهم اكثر اربع فرق. معناها انت اليوم تحب نعمل مشاكل مع الفرق بالسيف يعني. هو انت فما فريق ماكش عامل معاه مشكله؟ انا خويا قلنا فك علينا وسيب علينا. جدد لك في العلاقات. فهم برشا إيه؟ فهم برشا جمعيات، فما الترجي التونسي. الترجي، اعطيني في المراتب، المرتبة الاولى. الترجي الرياضي التونسي. الترجي باهي. النادي الرياضي الصفاقسي. اي. النادي الافريقي. باهي. CAB الرابع. CAB ما اعطيني حاجه. ليه نسال ما فيه. انت فارغ حتى شيء. نسال فيه. على خاطر كلها تستنى في الدورة اليوم، الراجل جاك قال كلمة حق باش شاركنا في coupe d'Arabe، ردوه قريب يردوه معانا معناها ولا بنزرتي الراجل خاطر حكم بحقيقه.